ايه رأيكم بقى في احلى 2 صوص عملناهم في البيت؟ ارخص كتير من بره. يلا بينا نشوف صوص الشوكولاتة اللي عملته ده عملته ازاي والمكونات بتاعته ايه. متنسوش اللايك والشير والكومنت الجميل لقناتي وصفة شيماء، ونسمي الله ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وندخل مع بعض نشوف صوص الشوكولاتة الابيض ده بالذات اتعمل ازاي في البيت، وصوص الشوكولاتة البني ده اتعمل ازاي. يلا بينا. معايا المقادير هنا. معايا نص كوباية زيت، نص كوباية لبن بودرة، كوباية الا ربع سكر، نص كوباية لبن عادي، رشة فانيليا أو كيس فانيليا. يبقى المقادير بتاعة الشوكولاتة البيضة. هقول لكم تاني: نص كوباية لبن بودرة، نص كوباية زيت، نص كوباية لبن عادي، كوباية الا ربع سكر، ورشة فانيليا أو كيس فانيليا. هجيب كده بقى الخلاط او الكبة او اي حاجة هنشتغل فيها. هحط نص كوباية اللبن، عليها كوباية الا ربع سكر، كوباية الا ربع سكر او 3/4 كوباية، دي او دي. ونص كوباية لبن بودرة، وهحط رشة الفانيليا، كيس الفانيليا العادي الصغير. وبعد كده هروح مقلباهم في بعض كويس جدا لغاية لما السكر يدوب. يبقى مقادير الشوكولاتة البيضة عبارة عن أو صوص الشوكولاتة عبارة عن كوباية إلا ربع سكر، نص كوباية لبن، نص كوباية زيت، نص كوباية لبن بودرة. حطيت في الكبة نص كوباية اللبن، نص كوباية اللبن البودرة، كوباية إلا ربع سكر، ورشة الفانيليا. وبعد كده هبتدي أنزل بالزيت، نص كوباية زيت حبة بحبة لغاية لما الخليط بتاعي يتقل شوية. مش هقول لكم ان الصوص دوت 100% زي الشوكولاته البيضه، بس بيقضي الغرض بدل ما تشتريه غالي من بره. بصراحه بيقضي الغرض. هو شبيه للحليب المكثف المحلى، بس هو ما بيبقاش فيه زيت، فده شبيه منه، بس هو عطيكي طعم الشوكولاته البيضه اكتر. خلاص. هبتدي انزل بالزيت بقى حبه بحبه كده، اللي هو نص كوبايه الزيت. هقول لكم تاني المقادير بتاعه الصوص الشوكولاته الابيض: نص كوبايه زيت، عليها نص كوبايه لبن بودره، عليها نص كوبايه لبن عادي، عليها كيس فانيليا، عليها كوبايه الا ربع سكر. وهخلطهم جامد جامد جامد. وبعد كده هنزل بنص كوباية الزيت حبة بحبة لغاية لما الخليط يتقل معايا، وهوريكم السمك بتاعه اهو. ما شاء الله شايفينه بنزله، ولسه كمان هيتقل لما يتحط في التلاجة اهو كده. لسه هيتقل لما احطه في التلاجة. هفضي بس كده السلاح اللي كنت شغالة بيه. وبعد كده يلا بينا نشوف السمك بتاعه شكله ايه. طبعا البولة دي مش هتقضي، فهجيب بولة اكبر. بص سمكه بقى، سمكه عامل زي سمك اللبن المكثف المحلى، او عامل زي صوص الشوكولاتة لما نسيح الشوكولاتة البيضة اهو. شايفين هنا بقى البولة طلعت صغيرة، هروح اجيب بولة اكبر. يعني دي من نص كوباية من كل حاجة، طلعت لي الكمية دي ما شاء الله. تحفة وطعمه جميل والسمك بتاعه حلو جدا. يلا بقى قومي بقى هاتي المكونات وجربيه واعمليه كده لولادك. ويلا بينا ندخل على الوصفة التانية، وهو صوص الشوكولاتة البني. عبارة عن نص كوباية لبن، عليها نص كوباية زيت، كوباية الا ربع سكر، معلقتين كاكاو خام، رشة فانيليا. يبقى هنا نص كوباية سكر، نص كوباية زيت، لا مش نص كوباية سكر، نص كوباية زيت، نص كوباية لبن، كوباية الا ربع سكر، معلقتين ونص كاكاو خام، رشة فانيليا. يبقى هحط هنا نص كوباية اللبن في الكبة، نص كوباية اللبن، عليها كوباية إلا ربع سكر، عليها معلقة ونص كاكاو خام، عليها رشة فانيليا. عايزة تحطي الفانيليا حطي، مش عايزة براحتك. أنا هنا شغالة بالكاكاو الخام الأسباني. نقي نوع كاكاو خام يكون حلو علشان الطعم اللي هيبانلك، ونقي نوع زيت حلو. خلاص. الزيت والكاكاو بيفرق في الصوص ده جدا. هبتدي بقى اخلط المكونات دي كلها، وبعد كده هنزل تدريجيا بنص كوباية الزيت على الخليط لغاية لما يتقل معايا. الصوص ده بقى بنستخدمه في ايه؟ في تزيين التورت، في تزيين الكيكة، في تزيين الدونات.
بنحطوه على ممكن نعمل بيه ايس كوفي، ممكن نعمل بيه ايس كريم، تدخليه في كل حاجة. هنا بقى ببتدي انزل بالزيت كده تدريجيا معلقة بمعلقة لغاية لما الصوص يتقل معايا. المكونات بتاعت الصوص: الشوكولاتة البني، نص كوباية زيت، عليها نص كوباية لبن، عليها كوباية الا ربع سكر، عليها رشة فانيليا، عليها معلقتين ونص كاكاو خام. بنزل كده تدريجيا بالزيت لغاية لما الصوص يتقل تماما، وبعد كده يبقى كده الصوص خلص واكتمل. لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. متنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الجميل لقناتي وصفة شيماء. بقدم لكم الوصفات السهلة البسيطة اللي تقدري تعمليها في البيت بدل ما تشتريها غالية من بره. اكيد هتبقى غالية عليكي برضو في البيت، بس استحالة تبقى بسعر بره، هتبقى ارخص من بره بكتير. اهو كده يا حبايبي، يلا بقى اوريكم سمك صوص الشوكولاتة عامل ازاي. ما شاء الله سمكه حلو، ولسه كمان هيقعد في التلاجة ويتقل. ممكن تزيني بيه الجاتو شاتو، بيبقى جميلة جدا جدا جدا. بصوا بقى السمك، قربت لكم الكاميرا كده، عملت لكم زوم. بصوا ما شاء الله السمك حلو جدا جدا، وبصوا اللمعة الحلوة اللي فيه، كأنك مسيحة شوكولاتة فعلا. بتديك اللمعة الحلوة دي لما تسيحي الشوكولاتة. اهو الصوص بتاعي يا حبايبي، وادي السمك بتاعه. يا رب يكون وصفتي النهاردة عجبتكم ونوع الصوصات دي عجبتكم. ما تنسوش اللايك والشير والكومنت الجميل عشان يوصل لكم كل وصفاتي. ربنا يحسن ما بين ايديا وايديكم يا رب، اللهم امين. يا رب يكون وصفاتي كلها جميعا اللي بقدمها تكون بتعجبكم. نزلت لكم الوصفة اللي قبل دي كانت الدونات، ونزلت لكم الصوص بتاعها عشان تعملوها وتزينوا بيها، ما تشتروش حاجة من بره. واقول لكم في رعاية الله ومع ألف سلامة. لا لسه موريكم نوعين الصوصات الاتنين اللي أنا عملتهم معاكم النهاردة. ايه الجمال وايه الحلاوة دي يا بنتي يا شيماء؟ مين بقى هيكتب لي في التعليقات تسلم ايدك يا بنتي يا شوشو؟ واقول لكم في رعاية الله ومع ألف سلامة، وباي باي.